أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صح. ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. كل شيء الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. هذا بالنسبة للمقطع اللي أخذناه احنا. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته. تمام. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته. تمام. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. لأن كم مقطع؟ 2. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته. تمام؟ ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته. 1 2 3. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته. اسمع منه. ربنا 1 2 3. بس ربنا بس ربنا. لا. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته. اسمع. إنك من تدخل